qui ont joué aujourd'hui. عمنا ولا كانت نفس السنة، ربحت في deuxième jour. كان النهار الاول صعيب والنهار الثاني الطرح معناها، اما les deux championnats معناها باهيين الزوز، خاطر مع اصحابي وكل ça va. Championnat arabe نتاع العام الجاي باش تكون في تونس، معناها هذيك اكثر pression علينا احنا، donc لازمنا نتريناو بالباهي وباش نجموا رواحنا ان شاء الله. اول مرة نربح championnat de Tunisie، فرحه كبيرة ياسر، وان شاء الله العام الجاي نحافظ باللقب نتاعي. والله موسم تعدى باهي برشا الحق. تشوف اليوم معناها كما قلت 12 صنف احنا عملناها. فما ما يسمى بال US Kids، هذايا منظمة كبيرة ياسر نتاع جولف واحد وكل شيء، donc احنا خذينا عليهم هما من النصايح نتاعهم وتبعنا donc النظام نتاعهم هما، وهذا باش يخول اللاعبين نتاعنا باش يترشحوا لتظاهرات دولية ان شاء الله. احنا بعثنا وقت لينا برهومي وبعثنا واحد اخرين، لكن توا اليوم باش تخلينا نبعثوا برشا لاعبين صغار نتاعنا يمشيوا التظاهرات الدوليه. خارق العاده، بارك الله فيهم جولف القنطاوي حضرونا على الملعب بالكدا بالكدا، كيف كيف جمعية القنطاوي. احنا قاعدين نحبوا معناها ننهضوا برياضة الجولف ونحبوا نخرجوا ابطال، وانا نتوسم فيهم برشا خير اللي شفتهم هذوما اليوم يعملوا 66 كيف، وان شاء الله ان شاء الله نخرجوا منهم شوية ابطال، وحتى علاش لا يوصل لنا واحد ولا اثنين منهم الالعاب الاولمبية ان شاء الله.